السلام عليكم بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كامل تكونوا بصحة جيدة يا ربي. وانتم كتشوفوا معايا هذا الفيديو، غبرت عليكم تقريبا واقيلا شهرين وزيادة ما حطيت شي فيديو. مهم كان عندي شي ظروف كنفضل زعما بلا ما نبارطاجيهم معكم ونخليهم لراسي. فكنت صراحة قررت بان نشد هذه القناة، ولكن بزاف البنات اللي شجعوني قالوا لي حنان علاش، وقلت نرجع للقناة ديالي اللي هي بالنسبة لي بحال شي بيبي ستيتو، وجاني صعيب باش نتخلى عليه رغم انني مسحت تقريبا الفيديوهات كاملين من اليوتيوب اللي كانوا عندي. وقررت بها انه الصيف قرب، او ماشي قرب، حنا في الصيف دابا، الصيف وبزاف الناس كتبغي تمشي للمغرب، كتبغي تاخذ افكار شنو تاخذ وداكشي. فقلت نشارك معكم اليوم الجديد اللي دخلت ميركادونا، وكذلك ندير معكم واحد خريجة هكا نخرجوا شوية من القنط. المهم نبداو اول حاجة اللي هي البنات هاد، واول حاجة بنات كي قلت لكم هما هاد الموس هادو ديال الحلاقة اللي ممكن تقد بهم الحجبان، تزولي بالزوائد الشعر كيكونوا كاين كيكون عندهم الشعر مع تحت العين اولا مع في جهة الحناك اولا مع الودنين. فهادو ميركادونا الصراحة زوينين، عن تجربه ديال واحد الصديقة ديالي اللي مقربة جدا وقالت لي راه زوينين وما كيطلعوش الشعر، زعما قال لك كيطلع normal كما كان عندك قبل، كيطلع زعما بحال. واحد السيدة كتقالت لي من غير داك الناس اللي عندهم مشكل ديال تكيس المبيض وهما قال لك اللي كيولي لهم داك الشعر غليظ، اما الناس اللي عندها عادي وداك الشيء فقالت لك كينوض normal. انا صراحة عمري ما جربتهم، فما كرهتش اذا كانت شي وحده فيكم اذا في التعليقات تشجعني اكثر واكثر، لحقاش انا كنفكر حتى انا نجربهم. سخونيه الراس الثمن ديالهم تما 2 اورو وقيلا 75 ولا 2 اورو 70، كيجيو فيهم ثلاثة، وهادو عندهم السنان كيكونوا زوينين، حيت كاينه واحد النوعية واحدة اخرى كتباع في شي ان رخاصين مرة، ولكن حالتهم. وهنا بالنسبة للجديد كاين هاد exfoliante او هاد المقشر اللي ب 4 اورو ديال الجسم، قال لك اسيدي كيزول الجلدة الميتة ويخرج جلده جديدة، مهم ديال الصيف. وهذا البنات الزيت ديال اللحم في واحد طوكي ديال بريو هكا، الناس اللي كتبغي تخلي ديال كيديروا bañador خرجوا بالطوب كيخليو ديال اللحم كتبري، فهمتوا. وهذا الاكثر حاجة عجبتني هو هاد ديال الشعر، بخاخ ديال الشعر كترشي في الشعر باش كيخلي الشعر يعني يجي ساهل في المشيط، وكذلك في واحد الريحة مزيونه، كيخلي واحد الريحة مزيونه في الشعر، وحتى في واحد النسبة ديال واقي من الشمس، يعني كديروا هكا الشعر ديال البنيتات ولا ديال ولادكم باش ما كيتحرقلهمش الشعر. انا دابا كنستعمل بنتي عجبني. هنا كذلك كاينه هاد ما عرفتش نقول لكم شنو سميت بابا، عامل بحال مزيل العرق، هو بريو كيديروه حتى هو هيدا في الجسم ديالهم باش كيخلي الجسم هيدا كيبري. 3 اورو 50 عامل. والسبراي الاخراني اللي باورو 50 فهو عبارة عن mantequilla ديال مرطبه للجسم. هادو البنات قالك بال sabor ديال cereza اللي هي حبل بلو. وهنا البنات كاين هاد الرويحات هادو صيفيين حتى هما 4 اورو، انا ما عجبونيش، فيهم جاتني الريحة بحال ديك اللتشين ملي كيخسر كيدير واحد الريحة بحال الزفره. المهم طبعا الناس اذواق، لكن انا ما عجبتنيش الصراحة الله وما كنصحش بها، ولكن كيبقى طبعا كل واحد والذوق ديالو. وهنا كيعرفين مع الصيف وداكشي كيبقى يحطوا هاد les trousses هادو ديال الصيف، الا تعملوا فيهم المسائل ديال البلايا وداكشي، كاينه ديال الصغارين والكبارين. شوفوا حطوا مسخات بسيطمات بحال شكل cangrejo، وبسيطمات على شكل صدفة ديال البحر 4 اورو و50. شفتوهم مزيونين حلوين، اخذ cangrejo. صافي هنا نتوما كتشوفوا كتاخذوا فكرة على بعض الحاجات اللي حطوا ميركادونا. صراحة الله انا شحال كنت كنبارطاجي هادشي د ميركادونا وغير حيت كيعجبني، هي كنقول انا كما كيعجبني كاين الناس اللي كيعجبهم، ولكن ما كنتش مقدره بان كاين بزاف الناس كيستافدوا. والله القسم الا حتى يعني ملي وقفت ومسحت ولاو كيجوني بزاف الميساجات في الانستغرام، وحتى في البنات اللي كانوا تقدموا عندي شحال كنت كنبيعوا داكشي في الواتساب كيقولوا لي حنان علاش مسحتي، راه والله العظيم كنقلب على هذه الحاجة عندك كنجبرك بانك مسحتي. فوالله العظيم هما اللي زادوا شجعوني اكثر. اما وقتكم حنان كنت صافي درت بالناقص. هنا البنات كاينه هاد ال sac ديال دوف اللي فيه la gamme ديال دوف كاملة منقصين ل 95 سنتيم تقريبا اورو، كانت دايرة ب 9 اورو 95، دابا دايرين لها ب 9 الاورو. ما عرفتش يمكن هاد دوف داخله في مقاطعه، يمكن الناس داكشي ميكا عليها ونقصوا لها. وكاينه هاد الكريمة هذه ديال الجسم اللي تقريبا كلشي الناس كيهضروا عليها في التيك توك، كيقولوا الريحة ديالها زوينة ومرطبه جدا للجسم. وهنا البنات ميركادونا عاد صباح عليها الصباح، وتا هي جابت شوكولاتة دبي دايرين لها بأورو 95. صراحة ستيتوها بزاف، ما فيهاش وقيلا فيها شي 125 غرام ولا 120 غرام، 150 غير هكا. المهم ما عقلتش شحال فيها من غرام، ولكن غير ستيتوها. بالنسبة للمذاق انا قيصه جاتني حلوة بزاف، ما نقولكمش ما عجبتنيش، ولكن ما نغمتنيش، حلوة بزاف بزاف بزاف. انا واحد الانسانة اللي عزيزه عليا السقاطه وجاتني حلوة بزاف، بحال الشوكولاتة الابيض هو اللي مغلب فيها. وبالنسبة لذاك الكنافه ما فيهاش الكنافه، فجاني فيهم بحال الورق ديال الفيلو مقطع رقيق رقيق ومحمص، وزايديناه على واحد شوية ديال الصابور ديال ال pistachio او ال pistache والشوكولاته الابيض. المهم بالنسبة لي انا ما نغمتنيش بزاف، ولكن كيبقى طبعا الناس اذواق، اللي بغات تهبط للمغرب تذوق بها ناسا. هنا البنات هاد la gamme هادي او هاد الريحة ديال الجسم اللي كلشي كيهضروا عليها، اسبانيول كنشوفهم كيشكروها بزاف. هادشي اللي باقي هنايا كاينه ثلاثة الانواع، كاينه الخضراء ديال ال pistache، والحمراء بقات منا ديال البروبا هي اللي باقا تمايا ديال حبل الملوك، وهاد الصفراء هادي ديال ال vanille هي اللي باقا منا كمية. كلهم تهزوا وكنشوف بزاف الناس كيشكروهم. انا صراحة ما عجبونيش بزاف، شوية المهم عاديين، ماشي حتى لديك الدرجة باش بنادم يتحاوس عليهم. صافي انا تبارك الحال خرجت، وعندكم معايا واحد المتنزه ديالنا هنايا، واحد الواد دوزو معايا العشية. هنا بنات كعارفين الصيف راه صيف ولعبوا وشدوا العطلة، فقررنا انا وصحاباتي نهودو نديرو واحد pique-nique خفيف ظريف غير فواحد الواد غير حدا الديور ديالنا، ما بعيدش بزاف. هبطنا المجمره ديالنا وكنشعل العافية، انا كنت كنشعل العافية هنايا. مع كان عندنا البلاصة تما فين كنشويو مساخيط، زولوهم هرسوهم، قال لكم ما عرفتش السبب، المهم قال لك زولوهم، كان شي واحد خلى العافية شعله ولا ما نعرف، ايوا وزولوهم. فطرنا هبطنا المجمرات ديالنا. صافي هنايا نتوما كتشوفوا شعلت العافية، خليتها كتشعل. وفي نفس الوقت البنات هانتوما شوفوا الطبيعة، الدنيا كتحمق. كانت الكاميرا عندي مضبعه عاد مسحتها، شوفوا الدنيا صراحة غزاله وعرفتي ولا. هنا البنات كانوا كخدامين كيلخروا في المشاوه. هذا الفيديو هذا راه ماشي بقى تصورته باش ما نكذبش عليكم، ميركادونا ولكن زمر عليه هاد الخريجه هذه راه ايمتى الصراحة قبل 30 في الشهر. انا صاحبتني واحد صاحبتي كرشه كبيرة تبارك الله، عمرت سطيله شلاضه، هي جابت سطيله شلاضه وصاحبتي واحدة اخرى طاسه واحدة اخرى شلاضه، وانا هبطت واحد طاسه ديال شلاضه ضرب، وصاحبتي اخرى جابت وعرفتو ولا شلاضه تما، عرفتي ما كاينش اللي جمعه. كرشانه كبيرة. ولكن المهم دوزنا واحد العشية هنا البنات، حنا كنا ذبحنا في العيد كاملين بينا وخلينا حق بعضيتنا شوية، وحده خلات شي حاجة ديال الشوا وحده يعني شرملاتو في دارها وداك الشيء وهبطاتو وصافي، وتقور ديالي مع صاحبتي مع صاحبتي مع صاحبتي اخرى. حنا كنا اربعة بينا انا وثلاثة البنات اخرين، فتبارك الله عرفتي بقى اللحم تما مهروق ما كاين اللي ياكلو. مع درنا حتى الدجاج حيت العوام كياكلوا شي، اغلبية العوام كياكلوا شي اللحم، فعملنا حتى الدجاج والله العظيم بقى تما كلشي الخير بقى موجود. صافي هنايا بقيت كنا كنقضيو حاجة، المهم كنشكو على مجرى الدبان. شوفوا صراحة الدنيا هنا غزاله، احسن حاجة عندنا في هاد ال pueblo هي البلاصة هادي، شي حاجة واحدة اخرى ما كايناش. هانتوما حتى البوطه الصغيرة هبطناها، انا تقريبا كنا قربنا نساليو، ويد الله مع الجماعة كل واحد شنو كيدير. با عزيزي هو هنا بقيت كنمل اتاي وقول لي حنا ما شللتي شي ولا ما زمرتي شي، ما شللتوش كيجي بنين. داك ملي كيكون البراد واخا انا ما نشلو الكافاتيره قد جينا هيايا، هذا وما كنعبرش السكر كنقلب يما على فمو كيجي هو هذاك. وكتكون هذه البنات هي الطبيبة ديالنا تبارك الله ما شاء الله. انا الا كانت شي وحده كتوحم مع العرض ما غاسمح لي. صافي هنا جلسنا كنتغداو وطوكرت هذا النهار واحد صاحبتي ولدها كتكمل 15 عام ما شاء الله، فقرر صاحبتي بغات تحتفل بولدها، جابت له الطارطه من عيد الميلاد الاولين، فرح العواول، نقزوا شطحوا لعبوا، دوزنا واحد العشية مزيونه. كان انسان بشي حاجات بساطين كيدوز واحد العشية زوينة كيزول بها الروتين. ولد صاحبتي عنده 15 عام ملي ولداتو ماماه، فكان على يدي تولد على يدي صلاعمي ما شاء الله. فانا صاحبتي هادي وصاحبتي اخرى اكثر من 16 عام ديال العشرة، و prima ديالي كذلك ومثلا شي اكثر من 10 سنين ديال العشرة. فالحمد لله يا ربي. شي بعض المرات ربي كيلاقينا مع شي الناس اللي كيكونوا بحالهم بحال العائلة واكثر من العائلة. فاللهم ديمها محبة بيناتنا، والله يبعد علينا شر الخلق يا سيدي يا ربي. دوزنا واحد العشية بربعه بينا زوينه، ومن بعد زادوا لينا واحد جوج ديال البنات اللي هما تعرفنا عليهم غير مؤخرا، ولكن حتى هما الناس اللي عمرها سلعه. فالله يلاقينا مع من احسن منا. والملخص من هادشي كامل هو الانسان ماشي ضروري يقتل راسو باش يبدل الجو راسو ويخلق السعادة لراسو. حنايا في بلاد ماشي ديالنا، بعادين على ناسنا على حبابنا، فابسط الاشياء انسان حاجة بسيطة يبدل بها الجو وصافي. صافي كانت هذه هي الطبيبله بسيطة سهلة ما فيهاش واحد بلعه التعقيدات. بغيت نرجع لكم في هذا الفيديو حالا ديال شحال هذه بعيد على الطاقة السلبية. نقول لكم سلامه.